Good morning, grade 7. We continue today chapter 3, Respiration of Living Beings, activity 3, Life in the Absence of Oxygen on your book page 54. فإذا المرة الماضية حكينا عن الفرمنتيشن، عن عملية الفرمنتيشن. شفنا بالدوكيمنت A إنه اليست may live in the absence of oxygen، بتقدر تعيش بغياب الأكسجين. they carry on fermentation، بتعمل عملية اسمها fermentation. فإذا اليست هي الخميرة، بتعمل عملية الفرمنتيشن، تخمير الجريب of juice، حتى من خلال during fermentation we obtained alcohol and carbon dioxide. فإذا خلال عملية الفرمنتيشن هاليست بتحول الجريب جوس، تحديدا الشجر الموجود بالجريب جوس، بتحوله لألكوهول، وكمان في عنا ليبريشن للكربون دايوكسيد خلال الفرمنتيشن. كيف عرفنا انه صار في عنا كربون دايوكسيد؟ لانه اللايم ووتر becomes turbid، لانه مية الكلس تعكرت. ومين بيخلي اللايم ووتر تصير turbid؟ الكربون دايوكسيد. فاذا during alcoholic fermentation alcohol and carbon dioxide are produced. اليوم حنحكي عن الكونديشنز، necessary conditions for fermentation. شو هن الشروط أو الظروف الأساسيين لتصير عملية التخمير. Observe on your book page 54 document B. فإذا عملنا 5 experiments made at a temperature of 25 degree، عملناهم كلهم على temperature، على حرارة 25 degree in media deprived of oxygen for experiments 1, 2, 3 and 4. فإذا أول 4 experiment، أول 4 experiment يعني ال 1 وال 2 3 وال 4، حطيت الميديوم deprived of oxygen، ما في عندي oxygen. بس بال 5 الميديوم كان in presence of oxygen. فإذا experiment 5 الفرق بينه وبين أول 4 إنه presence of oxygen. خلونا نعمل analyze لكل experiment. بأول فلاسك، بالفلاسك 1 يعني بالإكسبيريمنت 1، حطينا ماست اوف جريبس يعني الجوس، عصير العنب. بدنا ننتبه انه عصير العنب بيحتوي على اليست، بيحتوي على الخمير. الخمير بلاقيها على السيرفس للفروتس، مثل الجريبس مثل الابلز، بتكون على السيرفس لهودي الفروتس. فاذا الماست اوف جريبس اللي بيحتوي على اليست. وبذكركم ال1 كان in the absence of oxygen يعني in medium deprived of oxygen. شو كانت النتيجة؟ شو كانت الريزلت؟ positive، يعني صار في عنا fermentation بالفلاسك 1. So fermentation takes place in flask 1 which contains must of grapes that contains yeast placed in a medium deprived of oxygen. بالفلاسك 2 شو عملنا؟ انتبهوا هون، حطينا بالفلاسك mast of grapes boiled، غليتهم بس اغليهم، يعني الحرارة العالية بتقتل اليست، يعني بطل في عندي يست بالفلاسك 2، لأنه لما غلينا الماست اوف جريبس اليست are killed. كرمال هيك شو كانت النتيجة؟ شو كان الريزلت؟ كان النيجاتيف، no fermentation بالفلاسك 2. So fermentation doesn't take place in flask 2 which contains mast of grapes boiled اللي غليته. So شو يعني غليته؟ يعني بطريقة غير مباشرة دمرنا اليست، يعني بطل فيه يست، yeast killed by heating. فإذا بالوان كان في عنا يست، صار في fermentation. بالتو اليست اتدمرت، يعني بطلت موجودة، يعني ما صار في عندي fermentation. لنتأكد أكتر عملنا experiment 3، لأنه هون عم ندرس importance of yeast. بالاكسبيريمنت 3 must of grapes boiled، غليتهم يعني دمرت اليست الموجودة بقلب الجريبس، على الجريبس على العنب. بس أنا رجعت زدت اليست، أنا رجعت زدت يست، أنا زدت على بالفلاسك 3 اليست، وكان placed in a medium deprived of oxygen. كان الريزلت بالفلاسك 3 بالاكسبيريمنت 3 fermentation positive، صار في عنا fermentation. So fermentation takes place in a flask 3 that contains must of grapes boiled and a yeast added to a medium deprived of oxygen. صح غليتهم للماست of grapes يعني دمرت اليست، بس أنا رجعت زدت يست عليهم، يعني صار في عنا يست بالفلاسك 3، فصار في عنا
fermentation. So from experiments 1, 2 and 3 we deduce the importance of yeast in fermentation. من أول 3 experiments نستنتج أهمية وجود اليست، وجود الخميرة لتصير عملية الفرمنتيشن. بالإكسبيريمنت 4 حطينا ووتر بالفلاسك ويست. يعني شو اللي تغير عن ال1؟ ما حطيت جريبس، ما في عنا شجر، ما في عندي سكر. شو كانت الريزلت؟ نيجاتيف، no fermentation. فإذا fermentation doesn't take place in a flask 4 which contains water and yeast. شو يعني؟ absence of sugar. يعني بالفور ما كان في عندي شجر، اليست ما رح تحول الووتر لألكوهول، بدها شجر لتحوله لألكوهول. So هون absence of sugar يعني absence of nutritive medium. So from experiment 4 من هيدا الاكسبيريمنت we deduce the importance of sugar يعني اللي هو nutritive medium for fermentation. فإذا صرنا عارفين لتصير عملية الفرمنتيشن بدنا يكون عندنا ييست وبده يكون عندي شجر اللي هو نيوتريتيف ميديوم حتى تحولوا اليست لالكوهول. بالفايف ذكركم بالفايف كان في عنا presence of oxygen، كان عندي ميديوم في بقلبه أوكسجين. الأول 4 in absence of oxygen، بس الفايف in presence of oxygen. شو لقينا بالفايف؟ حطينا الماست اوف جريبس عصير العنب، يعني عنا الميديوم اللي بيحتوي على اليست، يعني عنا اليست وعندي النيوتريتيف ميديوم عنا الشجر. بس بالفايف in presence of oxygen كان في عنا oxygen. شو كانت الريزلت؟ نيجاتيف، يعني no fermentation. So fermentation doesn't take place in flask 5 which contains must of grapes and yeast but in the presence of oxygen. So إذا بعمل compare بين experiment 1 which take place in absence of oxygen اللي حطيتها in absence of oxygen مع experiment 5 اللي هي in presence of oxygen، بال1 ما كان في oxygen، بال5 كان في oxygen. So من هون بنستنتج بال1 بغياب الأكسجين صار في fermentation، بال5 لما كان الأكسجين موجود ما صار في fermentation. معناته بنستنتج the importance of a medium deprived of oxygen for fermentation. فإذا لازم بدنا لتصير الفرمنتيشن بتصير بوجود medium in absence of oxygen، ممنوع يكون بالميديوم في عندي oxygen. So the conditions necessary for fermentation هن presence of yeast، بده يكون في عنا yeast، absence of oxygen ممنوع يكون في oxygen بالميديوم، و presence of sugar اللي هو nutritive medium. فإذا هودي الثلاثة conditions necessary for fermentation اللي هن presence of yeast، absence of oxygen و presence of sugar. ساعتها اليست بتحول الشجر بتحوله لألكوهول وبصير في عنا liberation of carbon dioxide.